صباح الخير، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. طبعا هذا الفيديو المنتظر كلياتكم مستنينه، ونحن كمان. اليوم نحن فايقين من الساعة 6 الصبح يعني وفرحتنا ما عاطينا لحدا، ما نمنا طول الليل من الفرحة، ما نمنا. طبعا هذا الشعور ما بحس فيه غير المغترب، يعني عن بلده وصار له 12 سنة. نحن صرنا 12 سنة يعني ما رحنا على سوريا ابدا ولا مرة. يعني شعور كتير حلو انه رح نشوف بلدنا بعد 12 سنة. ونحن رايحين انا وليانا وخاله وماما ومرت خاله، بس ايمان ويزن ما رح يروحوا. طبعا رايحين اسبوع بس وراجعين نشوف البيت ونشوف نشوف الوضع هنيك، وبعدين نرجع لهون ناخذ يزن وايمان وعفش بيتنا، كل عفش بيتنا ايه، ونروح خلص نرجع على سوريا للأبد. وما يمكن نرجع لهون زيارات. طبعا هنيك في قرايبينا كمان وجده، أهل بابا كمان رح نشوفهم. هن صرنا زمان يعني ما شفناهم، جده صرنا 12 سنة نحن ما شفناه وكثير مشتاقين له. هلا أول شي خلينا نضب الثياب. طبعا طبينا هدول بالليل، ها بس شوفوا لما قمنا لبسنا خربنا كل شيء. طبعا ما لنا ماخذين غير غيارين لانه ما يعني شنطة صغيرة بس، شنطة مدرسة. والشنطة اذا بدنا ناخذ شنطة كبيرة يعني بدها تلبكنا، خلص كل وحدة شنطة تلبس على ظهرها. طبقهم صغار مشان يصعب. هالمرة مو مقلب ولا شيء، هالمرة عن جد بدنا نروح على سوريا. انت كيف تقولي انه ما رحتي على سوريا ولا مرة، ولما رحت نزلتي بس تبصمي على الهوية؟ يعني عم تكذب علي. يعني ما انبسطت هنيك. بدوني ما بتنبسط. لا مزبوط، يعني إذا ما رحنا كلياتنا ما بنبسط. وإيمان ويزن يعني ما رايحين، رح نشتاق لهم. هذا يزن فايق من الصبح. هلا مو تصير تبكي علينا، نحن ما رح نطول. وأنا خلصت وهي لهلا ما بعرف شو عم تعمل. يعني نحن أنا متحمسة كثير وفرحانة كثير، خلصونا بس بدي أمشي، يعني بس بدي أروح، يعني ماني مصدقة على الله إمتى هيك أوصل الشام وصور لكم هنيك فيديوهات كثير حلوة. انتظروا الفيديوهات والفلوجات، رح يكونوا فلوجات كثير حلوة. في شغلة رح أعملها بس نوصل على سوريا، بس ما رح لكم إياها، انتو احذروها، بس ما رح تحذروها يعني. يعني ليش مستعجلة انت؟ انا ما زبطت الشالة ولا زبطت شيء قد ما بدي اروح، بدي اروح، خلصونا. يلا قوم. طبعا نحن يعني بس رايحين على سوريا بدنا نعمل لكم vlog ببيت جده. كثير مخرب البيت، رح تحزنوا عليه عن جد، بحزن البيت قد ما مخرب. ونحن رح يكون عندنا بيتين غير عن كل العالم. نحن رح يكون عندنا بيت، بيت بالشام وبيت بحمص، بيت جده اهل ماما وبيت جده اهل بابا. يعني اذا شفتونا عم نصور هون وهون ما تقولوا لنا ليش، لانه نحن عندنا بيتين غير عن الجميع. يعني نحن ما بنحب نزعل حدا، فرح نروح نسكن هون شهر وهون شهر. شو رايك؟ او هون 10 ايام وهون 10 ايام. لا شهر. بكره انتم بتشوفوا، عشان يشتاقوا لنا يعني الثانيين. شهر خلص شهر. انطلقنا، ادعوا لنا نوصل بالسلامة. طبعا رح نصور لكم كل شيء، لقطة بلقطة. هنيك عند الحدود رح نصور لكم، واول ما نوصل على الشام كمان. احذروا مين رايح معنا. رايح معنا هذا الازرق جاسم. السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قديش حماسك جاسم؟ اللي قديش مليون مليون. جاسم طبعا ما شاف شيء من سوريا، اذا نحن شفنا شوي هو ما شاف ابدا. نحن يعني اللي طلعنا عمرنا 5 سنين 4 سنين. انا طلعت عمري 4 سنين. كمان انا طلعت عمري 5 سنين. لا 5 سنين طلعت عمرك سنة واحدة. لا 5 سنين. صار لك 12 سنة. قديش عمرك؟ الزلمة عندنا هون خرب كثير. 12 طلع عمره سنة من سوريا. ايه صرنا 12 سنة نحن. طالع 5 سنين. طيب بتذكر بيتكم؟ ما بتذكر. بتشوفوا على الصور ما بتذكر. لا بتذكر، لأنه أسود. إذا أنا ماني متذكرته. يلا خليكم. 7 غرف. ايه وما نافعوا. إيه هي وصالون كوريدور طويل. ايه هي غلط غلط. لا امبارح. خليكم معنا لنوصل. هلا وصلنا على المصنع على الحدود، بدنا نروح، ادعوا لنا. هلا وصلنا على الحدود، على الحدود صرنا بسوريا هلا. إيه يعني وهلا منطلقين على الشام، خليكم معنا. نحن عم نصور لكم لحظة بلحظة، يعني شوفوا قديش في عالم، في عجقة كثير هون، طبعا في عجقة يعني. راجعة. طبعا نحن تعبنا كثير ونحن عم نمشي. هلا ركبنا بالسيارة وطريقنا على الشام. طبعا في عجقة كثير، ضلينا أكثر من شي نص ساعة عم ندور على السيارة. لندور على السيارة. أخيرا لقينا يعني. هلا رايحين على الشام. عم نصوركم أول بأول مشان العالم اللي بدها تيجي من لبنان على سوريا. عم نفرجيكم إنه في كثير عجقة يعني، وعم نفرجيكم إنه في كيف الوضع هنيك، يعني كل شيء رح نصور لكم إياه أول بأول. انتظرونا لبين ما نوصل على الشام. عن جد شعور لا يوصف، قربنا نوصل الشام. عن جد سوريا غير، هواها غير، كل شيء فيها غير. يعني طبعا أنا نحن جايين مبسوطة كثير. جايين على بلدنا مثل الضربة، ما بنعرف شو فيها. أما بلبنان صرنا نعرف كل شيء لأنه عشنا يعني 12 سنة. يعني تخيلوا بدنا نحط الخط السوري ما بنعرف، نعرف قديش الرصيف إنه السوريتين ما بنعرف قديش نحط، حتى عم نسأل العالم قديش نحط الهي مشان يزبط الخط. بس إن شاء الله يعني مع الأيام رح نتعود، رح مثل ما تعودنا بلبنان نتعود أكيد. نحن وين جاهزين؟ 1 2 3. والآن لا، والآن مع المفاجأة الكبرى. نحن عند السيف الدمشقي، هلا رح نروح لهنيك وناخذ صور، رح نفرجيكم كل شيء. يعني نحن بنص ساحة الأموي. يلا تعالوا. عن جد كثير حلو. أنا أول مرة، أول مرة نجي لهون. أول مرة. أنا كثير كثير مبسوطة. هلا رح نروح هنيك وناخذ صور أكيد. في كثير ناس هون. نحن اليوم بسوريا يعني حسينا بالأمان. هلا لحتى حسينا بالأمان. لكن شو طويلة. ضيعنا الصفا وجاسم. يعني خلينا نفرجيكم الاجواء هون. عن جد حلوة. طبعا نحن ما لنا مصدقين انه صرنا يعني هلا صرنا بنص سوريا، فما بدنا نطول عليكم كثير. هلا بدنا نروح على بيتنا نحن، وان شاء الله بالفيديوهات الجاية بتشوفوا كل شيء اكيد. بدنا دعم كثير كبير على الفيديوهات اللي رح تنزل. لهون انتهى الفيديو، والما حط like يحط like، فعل زر الجرس حتى يصير كل شيء. بنحبكم وانتظرونا بفيديوهات جديدة. Bye.